السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم عالم سميحه امين. اليوم ان شاء الله جبت معايا واحد الوصفه اللي هي زوينه بزاف ومجربه. وصفه ديال لبان الذكر اللي هو عنده فوائد كثيره على البشره، كيحيد الاثار ديال الحروق ديال الشمس، كيحيد القميش من الوجه، واخا يكون قميش كاع زعما قديم فيكم. هذا عنده فوائد كثيره. كيحيد التجاعيد، الترهل. هو صراحه بوتوكس طبيعي كيخلي الوجه مجبد، هو بوتوكس طبيعي. هو هذا هو لبان الذكر، كولاجين طبيعي صراحه. هاد لبان الذكر عنده فوائد كثيره للشريب، الجسم، كل شيء. هانتوما كتشوفوا هذا هو لبان الذكر. هانتوما كنتمنى تكون الصوره واضحه. هذا هو لبان الذكر. طريقه ديال استعمال، طريقه تحضير الكريم ديال لبان الذكر. انا نوريكم. هذا هو الكريم ديالو. تقدري ما ديريش كريم، ديري غير في الماء ورد. هو الصراحه كما درتي ليه هو روعه. الطريقه ديال الكريم: كنشد 2 كيسان ديال الماء، يكون سخون، ما يكونش سخون طيب بزاف، يكون بين وبين، يكون بحال دافي. كنديروا 2 كيسان ديال الماء، كيسان ديال العنبه، في القرعه ديال الزاج، تكون قرعه ديال الزاج. كديري معلقه ديال لبان الذكر، لبان الذكر. هاد لبان الذكر عنده 2 سميات: لبان الذكر والكندر. عنده 2 سميات: لبان الذكر والكندر. كديرهم كتخليهم ليله كامله. انتما كتشوفوا كيعطي اللون باج. ها هو راه مازال هنايا لبان الذكر، كيطلق واحد الكشكوشه مازال هنايا. كتخليه 24 ساعه وكتصفيه. كتاخدي واحد الكاسرونه، كديري فيها هذاك الماء اللي بيتي فيه لبان الذكر، كتصفي منه داك، كيبقى فيه واحد الحبيبات، كتزيدي عليهم حتى هو شويه ديال الماء سخون، كتزيدي عليهم وكتخليه حتى هو ليله كامله يطلق. كتزيدي عليه معلقه ديال النشا، كديري في كاسرونه، وكتزيدي عليه معلقه ديال النشا بما يسمى بميزينا دقيق الذره، وكديرهم فوق البوطه، وكتبقاي تحركي. مع التحريك كتبقاي تحركي حتى كيعقاد، كيولي هكا على هذا الشكل، كيولي كريم. كتوضعيه في الثلاجه، ما كتخليش برا الثلاجه، ضروري ما ديريه في الثلاجه. وكتبقاي ديريه كل نهار او ديريه 2 مرات في النهار. كديري على الوجه هكا ماسك، كتخليه نص ساعه، ومن بعد كتغسلي الوجه. وزوين بزاف للمسامات اللي عنده مشكل ديال المسامات. وكنعرف بزاف البنات اللي كيعانيو من هاد المسامات ديال الوجه، بزاف اللي كيمشي للحبوب وكيخلي الاثار ديالو، كيخلي داك المسامات واسعه. عنده شكل زوين، كيتخلصي من هذوك المسامات. الصراحه روعه، خنضل نقول لكم بصراحه روعه. صافي كديروا هذا كماسك، او كديريه في الماء ورد. انا هو دايره في الماء ورد، كديريه في الماء ورد صافي. وكتبقاي فيما درتي وانت كترشي، فيما درتي كترشي على الوجه بحال هكا، كترشي. هانتوما كديروا في بخاخ بحال هكا، وكتبقاي ترشي. هيا كتبقاي ترشي بحال هكا على الوجه كامل، على الصدر اللي عندها ترهل في الصدر، اللي عندها ترهل في البطن ديالها. هو الصراحه روعه. فيما درتي وانت كديري هذا البخاخ. الكريم كتقدي ديريه مره في اليوم او 2 مرات في اليوم. كتصافيهم بجوجهم، كتخليهم في الثلاجه، كديريهم وكديرهم في الثلاجه. الكريم كيبقى حتى 20 يوم في الثلاجه. ديري على القدر اللي غدوز لك 20 يوم، ومن بعد عاوتاني كتصايبيه. البنات اللي غيقولوا لي من كتاخدي هاد لبان الذكر، انا جابت لي واحد الصديقه ديالي صيفطته ليا، هي في الامارات. هذا مستورد من عنده الشجر ديالو في سلطنه عمان. البنات اللي غياخدوه من المغرب يمشيو عند شي ذهيبي اللي هو ثقه اللي كيبيع هاد لبان الذكر، او شي عطار، يقول لي عافاك عطينا لبان الذكر يكون مزيان. كاين اللي كيعطيوهم المسكه الحره. انا الصراحه خديته من المغرب، ما كيصدقش ليا. يا اما كيعطيوك مسكه الحره، يا اما كيعطيوك ماشي لبان الذكر اللي هو حر.
هو الصراحه راه داير الشكل ديالو بحال العلك. كتاخدي شويه الا مشيتي عند العطار كتاخدي شويه، هو كيكون مر باش الشعر فيه حر، كيكون مر. كديري في الفم ديالك وكيتمضغ، هو بحال المسكه. ولكن من الافضل الا عندكم شي وحده في الخليج ولا هذا تصيفطوا لكم الصراحه، تصيفطوا لكم. هو الصراحه روعه، بوتوكس طبيعي. كما قلت لكم كيحيد الاثار ديال الحب ديال الحبوب، كيحيد الحروق ديال الشمس، كيحيد دوك التجاعيد اللي كيكونوا حدا العينين، هذوك الخطوط اللي بالنسبه اللي عندهم الاسودات تحت العينين كيديروه فوق في القطن وكيحطوا على عينيهم، ما كتخافوش منه نهائيا. هو الصراحه روعه. الوجه اللي كيكون فيه حساسيه واخا نضل نقول لكم الصراحه روعه. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. ما تنسوش ديروا جيم وتفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد، وشكرا والسلام عليكم.